تشرو منه parce que il est pratique وهبال. وتشوفوا les couleurs اللي عندهم، ال gris، ال blanc، الصفر على هكذايا، ال rose. هادوما معمرين، هادوما تشروهم تاني معمرين وتعمروهم كيما تحبوا. Pratique و tendance، ويلبسوهم les jeunes filles، البحر، la piscine، الحمام. وشوفوا يرفد، وكيما قلت لكم ما يتقطعش، نيلون ولا بلاستيك. شوفوا la matière تاع les Crocs، شوف هكذا تعمري فيه واش تحبي. انا شفتوني قدامكم كيفاش عمرتو. دوك نخلي لكم la page ونخلي لكم le site اللي تروحوا تكومونديو من عندهم ويريبونديو لكم بالخف. شوفوا دوك نخلي لكم le lien اللي شريت من عنده هذا le sac. وانا كيما هكا زدتو tellement بعثوا لي les messages، قعدتوا تقولوا لي ايمان شباب شباب شباب. انا قلت كومونديت هذا الاولاني، قلت نشوفو باش نزيد نكوموندي des couleurs واحد اخرى.